يعني اكو دور تحبين تلعبيه بالمستقبل؟ شيء حابة تسويه؟ حابة اطلع شريره. ما طلعتي شريرة؟ يعني ما اعرف، هم قالوا انه دور سوسن شرير، بس انا كقارئه مرجعيتي الشخصية انه هي كانت لا بالعكس فقيرة وتتعرض للضرب وهواي تفاصيل. يعني شرير بالشكل النمطي السائد للدراما كشرير، يعني الشرير بالمطلق، مو شرير بسبب، مو شرير يعني شخصية شريرة للشرير نوعا ما، عرفت؟ لا بالمطلق. انا شرير. اشوفها احلى للشرير اللي هو مو شرير خالص، لا بس عنده ما دوافع. حد يقبل ينطيني دور شرير، ما حد يقبل انه يخليني اقدم نشرات اخبارية، يقولوا لي وجهك ما يصير، فهاي مناشده اعتبر، اعطوني دور شريرة. اني انفع اكون شريرة. مفروض. مو ممكن حتى هذا نمط سائد عند المخرجين انه الشرير لازم يكون ضايج، لازم تكون ملامحه ولازم حادة، شكله، ولازم مع لازم انه احنا يكون مثلا ضايج. من نشوف ذائقة الغرب انه تصير اتطور. شريرة اجمل من تطور شكل الشر وتناوله طبعاً بالدراما. اتطور إنه أكيد. ما له علاقة، ممكن شرير ده يضحك وهو جميل سوى شخصية اكو شريرة. ناس يعني مثلا المراهقين الشيطان. يحبون الشرير على من شكله. دائما الشرير يكون هو يضرب اكثر من البطل. اي طبعا. يعني هسه اكو مسلسل كان من افضل مسلسلات الدراما برمضان اسمه جزيرة غمام، كان دور الشرير ما شفته. وشرير خالص شيطان، كان طارق لطفي، لعبه بابتسامة ولعبه بلطف، لكن هو دور شرير. دور شرير اي، يعني مو شرط انه يكون لازم. شكله يعني ضايج، إيه، مضروب سكينة. اي هاي الاشياء السائدة. مستحيل. اتمنى اشوفك شريرة اتمنى اني بالدراما. هم اشوفني شريرة.